كل ده خير يا حمودة؟ ليه بقالك سنة ما نمتش يا حمودة؟ قسم يا معلم قسم. قول قول يا سيدي قول. ما خلاص بقى يا حمودة، هي شغلانة يا حمودة. لا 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 لا، سيبوني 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 سيبوني، خدوا مراتي خدوا مراتي انا احسن، بلاش انا بلاش انا، والنبي سيبوني. انت حتى في الحلم يا حموده مستغنى عني وعايزهم ياخدوني، ده انت حاجه صعبه قوي يا شيخ. لا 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 لا، بس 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 يا شيماء، بس يا شيماء، مش كده يا شيماء؟ لا ده انا اقعد لك بقى واسمع حكايه شيماء دي. يا شوشو يا شوشو، هي وصلت يا شوشو. لا ده شكله كده حلم سافل وقليل الادب. خلاص يا بطتي بقى خلاص يا شيخه، بلا مراتي بلا قرف، ما تفكرنيش بيها بقى، هو في الحقيقه وفي الحلم كمان. انتوا بتتكلموا عليا كلام وحش كمان يا ابن ال حمودة. انت يا حمودة بالراحة بالراحة والنبي بالراحة، اصلا انا تعبان وعظم مكسر. يا ظهرك يا رضا، دي بتدعك له ظهره كمان في الحلم. لا ما بدهاش بقى. انت يا زفت الطين يلي اسمك حمودة، اصحى يا اخوي اصحى على الحقيقة المرة اللي انت عايش فيها يا اخوي. ياما سلام قبل من رب رحيم. نعم يا اخوي، شفت عفريت ولا حاجه بتستعذ من الشيطان الرجيم؟ لا يا حب الحب، ده انا شفت ملاك فبقول يعني ايه، الله ده دي خيل اصحى عليها. بحسبني يا اخوي يكون في حاجه يعني كده ولا كده. هو مين شيماء دي يا هلا؟ انت عرفتي ازاي؟ املي كده يا اخويا وتعيدي عشان بص ليلتك ما تبقاش هباب. حاضر حاضر. قولي كده واعترف لي بكل حاجه، وياك تكذب، عارف لو كذبت انا هعرف. شيماء شيماء، ده حلم عمري وحياتي وكل امالي في الدنيا، معلش يعني. عرفتها منين دي؟ بتجيلي في الحلم كل يوم وبنقعد ننبسط مع بعض يعني شويه، يعني هو لا يبقى لا حلم ولا حقيقه. يعني هي بتجيلك في الحلم بس ولا في الحقيقة؟ اعترف يا حمود. يا سلام لو كانت تبقى كمان في الحقيقة، يا سلام ده تبقى أحلى عيشة. لا يا اختي اتبطي وارتاحي، ما بتجيليش غير في الحلم وبس. ارتحتي يا اختي؟ يا حمود ارتحت. يلا عشان اعمل لك الأكلة اللي بتحبها يا حموكشي. لا خلاص مش عايزة لبس الصدق، ممكن تطلعي برا وتسيبيني انام واكمل حلم. مش طالع يا حمودة، وهتطلع برا انت تستناني على ما اعمل لك الغدا يا حمودة. طيب هو انا قلت حاجة؟ انت بتقلبي وشك ليه؟ انا خارج برا اهو واعمل الغدا براحتك. ما اسمك جيش الا بالعين الحمراء.